الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر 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 لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ما وقف حجاج بيت الله على عرفات. الله أكبر ما ارتفعت منهم الأصوات وضجوا بالدعوات. الله أكبر ما اتجهوا إلى منى أفرادا وجماعات. الله أكبر ما ساق الحجيج الهدي وقربوا لله القربان والقربات. الله أكبر ما أكثروا في سبيل الله من النفقات. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل في مرور الشهور والأيام عبراً لمن تذكر. سبحانه يغير الزمان والمكان ولا يتغير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد عباد الله، فهذا يوم عيد سعيد، يوم تحميد وتهليل وتكبير لله رب العالمين، يوم ابتلى الله فيه خليله إبراهيم ونجى من الذبح ولده إسماعيل ليخلص بنجاته خاتم الأنبياء وسيد المرسلين محمد بن عبد الله، القائل صلى الله عليه وسلم فيما ورد عنه: أنا ابن الذبيحين. ها هو يومنا يوم عظيم، أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى. أعيادنا أحبتي في الله لها معنيين: معنى رباني ومعنى إنساني. أعيادنا ليست كأعياد غيرنا التي تكون منطلقاً للعربدة وللسكر ولكل ما حرم الله جل وعلا. لا،
بل أعيادنا مرتبطة بالله تبارك وتعالى، تأتي بعد الطاعات بل بعد الفرائض. ها هو عيد الفطر يأتي بعد فريضة الصيام، كما قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويأتي بعده عيد الأضحى بعد فريضة الحج التي قال عنها صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. أعيادنا تكون بالتكبير وبالطاعات لله رب العالمين. هذا باختصار المعنى الرباني. أما المعنى الإنساني فيأتي في هذا التكافل الاجتماعي، أسمى وأعظم أنواع التكافل. أمرنا الله سبحانه بهذا التكافل في عيد الفطر، فأوجب علينا صدقة الفطر طعمة للمساكين وإغناء لهم عن الطواف وسؤال الأغنياء في هذا اليوم المبارك. أما في عيد الأضحى فيتجلى هذا المعنى في الأضاحي التي نذبحها ونتصدق منها على الفقراء والمساكين. أيضا من الدروس والعبر التي نأخذها من عيد الأضحى ونتذكرها كل عام التضحية التي ضحاها نبي الله إبراهيم، وضحى كذلك أنبياء الله أجمع. نبينا إبراهيم عليه السلام حينما رأى في منامه هذه الرؤيا التي نعرفها جميعا بذبح ولده، أمر يهتز له الجبال، ولكن إبراهيم عليه السلام ضرب أروع الأمثلة في ذلك. إبراهيم اسمه خليل الرحمن كما قال الله: واتخذ الله إبراهيم خليلا. إبراهيم رزق بالولد على كبر، فلما بلغ معه السعي ووصل لمرحلة السعي مع أبيه وصار فلذة كبد أبيه وأحب الناس إلى أبيه، أمره الله عز وجل أن يذبح ولده ليظهر صفاء الخلة. وضع الله إبراهيم في الابتلاء ليرى هل سيقدم طاعة الله وينفذ أمر الله، أم سيقدم محبة ولده على تنفيذ أمر ربه. فما كان من إبراهيم إلا أن ضحى وقام بتنفيذ أمر ربه، وجاءه بعد ذلك الفرج من الله وفديناه بذبح عظيم. وهكذا نبينا صلى الله عليه وسلم ضحى من أجل دينه ومن أجل نشر دين الله، فترك بلده وموطنه ومسقط رأسه وماضيه وتاريخه وأقاربه وأحبابه، وهاجر فارا بدينه من بلده ليبلغ دين الله تبارك وتعالى. فعلينا إخوة الإيمان والإسلام أن ننظر في أحوالنا وأن نتساءل: بماذا ضحينا؟ هل ضحينا من أجل ديننا ومن أجل مقدساتنا ومن أجل المستضعفين من المسلمين في كل مكان؟ على كل إنسان أن يضحي بقدر ما يستطيع من نفس إذا كان يقدر، أو مال إذا كان لا يقدر. إبراهيم عليه السلام خليل الرحمن ضرب لنا أروع الأمثلة في ذلك. إبراهيم لمكانته عند ربه تبارك وتعالى ادعى اليهود والنصارى أنهم أولى الناس بإبراهيم، فاجتمع وفد من نصارى نجران وعدد من أحبار اليهود عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت اليهود أحبار اليهود قالوا: ما كان إبراهيم إلا يهوديا ونحن أولى الناس به. وقال النصارى: ما كان إبراهيم إلا نصرانيا ونحن أولى الناس به. فنزل قول الله جل وعلا: يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم
والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ونزل القول الفصل من الله: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ثم بين الله من هم أولى الناس بإبراهيم، فقال: إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والله ولي المؤمنين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب وتنفرج الكروب وتغفر الخطايا والذنوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أما بعد أحبتي في الله، في كل عام وفي هذه الأيام المباركة نتذكر الحج إلى بيت الله الحرام. وقف أحد الصالحين ينظر إلى موكب الحجاج وهم ذاهبون لحج بيت الله الحرام، فتنفس وقال: وضعفاه وحسرتاه، ثم قال: هذه حسرة من انقطع عن البيت، فكيف تكون حسرة من انقطع عن رب البيت؟ يحق لمن يرى السائرين إلى حج بيت الله الحرام وهو قاعد في مكانه ويملك المال ولم يؤدي الفريضة، حينما يرى ذلك عليه أن يقلق. لماذا؟ ربما يكون ممن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. ولكن المتخلف لعذر، الذي تخلف عن حج بيت الله لعذر، لا يملك المال أو لا يملك الزاد أو لا يستطيع أو لديه من الأعذار ما يعذره الله به، فهو شريك للسائر، كما قال صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك: إن بالمدينة أقواما ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم العذر، أي بسبب العذر تخلفوا عن الذهاب للجهاد في سبيل الله. فهذا الذي تخلف عن الحج لعذر شريك لمن هو في بيت الله الحرام يؤدي هذه الفريضة، بل ربما سبق من سار بقلبه بعض من سار ببدنه. إنسان قلبه متعلق ببيت الله الحرام وشغوف إلى ذلك ويريد أن يحج ولا يستطيع، وغيره ذهب إلى هناك إلى الحج ببدنه ولم يذهب بقلبه، ذهب من أجل الدعاية، ذهب وقبل أن يذهب كان مفسدا في الأرض، وحينما يرجع لعمله في إفساد أخلاق المسلمين ويحارب دين الله ويتبع إبليس. هذا الذي سار بقلبه يسبق هذا الذي سار ببدنه. ربما سبق من سار بقلبه بعض من سار ببدنه. يا سائرين إلى البيت الحرام، لقد سرتم جسوما وسرنا نحن أرواحا، إنا أقمنا على عذر وقد رحلوا، ومن أقام على عذر كمن راح. أختم بقول الله وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الأيام المباركة. قال صلى الله عليه وسلم: أنها أيام أكل وشرب وذكر لله جل وعلا. هذه البهائم التي أمرنا بذبحها ونأكل من لحومها نعمة، هذه النعمة تستوجب علينا أن نستعين بها على طاعة الله، لا أن نستعين بنعم الله على معصية الله. كثير من الناس يستعين بنعم الله من مال وصحة وعقل وغير ذلك ويستخدمها في معصية الله، فإذا فعل ذلك فإنه بدل نعمة الله كفرا واستوجب
أن يسلب هذه النعمة وأن تؤخذ منه. هذه البهائم التي نذبحها قبل أن تذبح كانت مطيعة لله ومسبحة لله، كما قال: وإن من شيء إلا يسبح بحمده، وكانت تسجد لله، كما قال في سورة النحل وفي سورة الحج أخبر أنها كانت تسجد لله. بل كما قال صلى الله عليه وسلم أن هناك من البهائم من هم أكثر ذكرا لله من بني آدم، فقال صلى الله عليه وسلم في المسند مرفوعا: رب بهيمة خير من راكبها وأكثر لله منه ذكرا. فلا كان من كانت البهائم خيرا منه وأطوع. وقال سبحانه أن هناك أناس كالأنعام بل هم أضل. قال: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. الغافلون عن ذكر الله، الغافلون عن حساب الله، الغافلون عن الوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى. أحبتي في الله، من لم يستطع في هذا العام الذهاب إلى البيت فليقصد رب البيت، إذا كان البيت منه بعيد فرب البيت أقرب إليه من حبل الوريد. من لم يستطع في هذا العام الوقوف بعرفة فليقم لله في مكانه بحقه الذي لله عرفه. من لم يستطع في هذا اليوم في هذا العام أن يبيت بمزدلفة فليبت نيته وعزمه على طاعة الله والبعد عن معاصيه يقربه الله ويزلفه. من لم يستطع في هذا العام أن يذبح هديه بمنى فليذبح هواه هنا، وبفضل الله سيبلغ المنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح أحوال المسلمين، وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان من أرض الإسلام. اللهم عليك بكل عدو للإسلام والمسلمين، اللهم عليك بكل متآمر على الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ الكويت وأميرها وشعبها ومن يقيم على أرضها من ظلم الظالمين وطمع الطامعين وكيد الكائدين وبغي الظالمين المعتدين، واجعلها أمنا أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها لنا وأعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين، وكل عام وأنتم بخير.